تفضلوا يا جماعة. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. قمر خانم موجودة؟ مين حضرتك؟ إلا هلال الضباع من طرف عزمي بيه. اهلا وسهلا، هي مستنياكم فوق، اتفضلوا. يلا يلا. تعال شوف اتفضلوا. شوف على الشوفة. السلام عليكم. وعليكم السلام عليكم. الله حيوه. والله شغلي فوق الشوارع. السلام عليكم. عمر خفة. يلا. حني بوس ايدك، حلي لنا هالسيرة بقى، حلي لنا اياها وخلينا نخلص منها. بدك يعني يروح جيب فيكتوريا لهون؟ لا يا اخويا، فيكتوريا حتيجي لوحدها برجليها، واحسن انه عرف. خلاص بقى ما تفتحوش السيرة دي تاني، خلونا نرتاح. زهرة قومي بسرعة اعملي له كوباية شاي، يا حرام ده مات من الرعب. حاضر. حفظت شكلها منيح؟ مثل ما حفظت شكلك هلا من فوق لتحت. بس دير بالك، هي قريبة. ها؟ بعرف، وقريبة كتير كمان، بس وحياتك لجيب لك اخرتها. ان شاء الله. بس عدم مؤاخذة يعني مشان عزمي بيك ما اعطانا ايجار الطريق. مصروف الطريق علي. إذا هيك خلينا نتكل على الله. بدك شيء؟ رايحين؟ ايه. سهروا عنا اليوم، عنا سهرة مرتبة كتير. شو عمر بتسهر؟ ايه بمعيتها، شكلها السهرة فوق الشوارع. خلص عمر بده يسهر، معناتها خليها لغير مرة، لأنه عنا فيها الصبح بكير على الشغل. امشي امشي، يلا بخاطري. مهونة يا أبو ضياء. الله يسلمك.